ओ जल्दी करीब आ जाओ। तिलावत कलाम रहमान हो रही है, उस तो बाद इंशाल्लाह बिल्कुल मुख्तसर शेड्यूल है, चंद ही लम्हे तो बाद इंशाल्लाह किबला मखदूम जाफर हुसैन कुरैशी साहब आप दा खिताब ला जवाब शुरू हो जासी। जेड़े बंदे इंतजार दे अंदर हो ऐ खड़े हो, मेहरबानी करो पंडाल दे अंदर तशरीफ लाओ। तिलावत أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين سبحان الله ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون سبحان الله سبحان الله سبحان الله
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.